التليف بصفة عامة معناه إن في حاجة ما عادتش شغالة، وبالتالي ما عادتش بتقوم بوظيفتها بالصورة الطبيعية المطلوبة منها. تليف عضلة القلب بقى معناه إنه في جزء في العضلة ما عادش شغال لسبب أو لآخر، فتبتدي كفاءة العضلة تقل فيما يعرف بضعف عضلة القلب. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. هل القسطرة ليها دور؟ يعني فتح الشرايين ممكن يفرق معايا؟ الإجابة على حسب. على حسب إيه بالظبط؟ على حسب ضعف العضلة ده بسبب قصور في الشريان التاجي ولا لا. السؤال التاني اللي بنسأله لنفسنا، هل التليف ده بقى مزمن ولا ممكن يتحسن ويرجع تاني؟ دول سؤالين مهمين جدا بنسألهم ليك ولنفسنا. الفحص وعمل رسم القلب وأشعة الإيكو بنبتدي نشوف ونقرر، لكن في بعض الحالات ما بنقدرش ناخد قرار فبنضطر نطلب فحوصات تانية. علشان كده ما تستغربش لو لقيتني بطلب منك فحص من دول: مسح زرع على عضلة القلب، رنين مغناطيسي على القلب، أو إيكو بالمجهول. دي فحوصات بترد على كل أسئلتنا واستفساراتنا وبتوضح لنا الصورة بشكل أدق وتقول لنا حضرتك هتستفيد من فتح الشرايين ولا لا. ادعي الوالد بالرحمة والمغفرة، وادعي لأهلنا في فلسطين والسودان وسوريا ولبنان بالصبر والثبات. ولو عندك أي أسئلة بخصوص ضعف عضلة القلب أو قسطرة القلب اكتبها لي في الكومنتات. دمتم بصحة وعافية.